لهم وقعنا معاهم، مش السلام ده بالمناسبة في سلام روتانا دي عشان تفهموا، ما وقعنا في جوبا. السلام وقعنا في سلام روتانا دي، جبنا ناس عمك السنهور والجماعة ديل، قلنا انا قلت لهم اختاروا اثنين، ولا الحرب ولا السلام. تحاربوا شد اكلوا بقاشكم والجماعة ديل بيجوا خاشين بهنا لاقوم. لما دارين الكلام ده وقعوا معاهم سلام. طبعا هم يا جماعة حرية التغيير، هم اللي كانوا الكل في الكل. احنا من هناك يا جماعة، عشان كلمة واحدة نركب الطيارة نجي الخرطوم نقعد لنا 15 يوم عشان كلمة واحدة. نحن يا جماعة والله الاستعمار شفناه في الفترة دي يمكن الانجليز ما استعمرونا. دنقر فنقع قبل الاتفاق، بعدين برضو الاتفاق ده عشان تكونوا عارفين ما تم في جوبا براه، اتفاق تم في السلام روتانا ده. نحن يا جماعة عشان سطر واحد او كلمة واحدة نركب طيارة نجي الخرطوم نقعد 3 4 5 يوم اسبوع عشان يقبلوا لنا كلمة واحدة، تاني نرجع عشان كلمة واحدة. اخر حاجة جبنا المفاوضين كلهم جبناهم الخرطوم وقعدنا في السلام روتانا ده لغاية المساء. اديتهم خيارين، قلت لهم عندكم خيارين ما في ثالث، ولا توقعوا الاتفاق ده توافقوا به الاتفاق توقعوه، ولا نحن نخلي الناس دي يجوا نرفع يدنا من الموضوع ده، الناس دي يجوكم.